صح un match, les joueurs, ils ont levé le pied. Oui, parce que نقول لك علاش. واش ماتش خالد؟ ماتش تاع مولوديه بجايه، مولوديه بجايه ماتش ما ربحوه JSMB. C'était le septième ولا le huitième match تاع ال championnat، match ما ربحوه، ومن بعد ظريف دار réunion، قال لهم si on perd هذا ال match, je vais partir, je vais quitter l'équipe. Bon, واش داروا؟ داير même رونكان dernier remplaçant في هذاك الماتش. رونكان كي هضرت معاه قلت له ما نلبسش ومنا، قال لي fais-moi plaisir، البس، si on gagne هذا le match, il y aura beaucoup de changements. Ça veut dire même هو في بالو كاينه حاجه اللي راهي. هذا c'est un Belge، هذا ما رجعوه يتنيفق مسكين، رجعوه مهبول. ومن بعد bon البس، دخلت remplaçant، خسرنا 4. 4 في 5 juillet. 4 في 5 juillet, c'est la première victoire تاع من تماك. ظريف الله يرحمه démissionna. جا محمد جواد. جا محمد جواد، كان déjà في l'équipe، mais هو اللي حكم. اللي كان ي décider c'était ظريف هذاك الوقت. كي راح ظريف، جواد récupéra. رونكا خلاص l'aller راح، انا رحت قبل ما يخلص l'aller، عاودت وليت للحراش، c'est-à-dire ما نزيدش l'entraîner ورحت، y compris قاسي السعيد. كمال. كمال، ومن بعد هما سلكوها difficilement وسلك الفريق. خالد.